المباراة كانت يعني عادله، يعني النتيجة كانت عادله، يعني كان تعامل متكافئ. يعني في الشوط الثاني قدرنا واحد الوقت، يعني الفريق اتحاد تواركه اللي عنده كيمتاز يعني بلاعبين شبان عندهم تكوين عالي، ثم عندهم لياقه بدنية عاليه. يمكن راح رجعوا للوداد في الماتش، المباراة اللي فاتت، لان ضغطوا، يعني كيضغطوا واحد طيلة 90 دقيقه، ما تيخلوكش دير اللعب ديالك وتيدخلوك في اللعب الطويل. يعني الطويل ما تنحبوش، يعني دخلنا معاهم بعض الاحيان في اللعب الطويل اللي بغاو هما، يعني اللعب المباشر اللي الفريق ديال تواركه بغا يدخلنا فيه، لان عرفنا حنا يعني الخطورة ديالنا هو البناء من الخلف، يعني تكسير الخطوط واللعب يعني على الاجنحه. يعني كما هما قراونا حنا قريناهم، يعني ما كانش فرص كثيره، يعني يمكن كلشي شفنا ديال الهاسطي كنا ننتصروا، لان هذه المباراة كتكون يعني صراع تكتيكي بين الفريقين. يعني هذه كتكون دائما مخلوقه هذه المباريات هكا، لان كنا حنا استعدنا لهم، هما استعدوا لنا كذلك. كما داروا ال plan de jeu ديالنا حنا درنا ال plan de jeu ديالهم، كما درنا حنا ال plan de jeu ديالنا. يمكن كانت المباراة يعني تقدر تنتهي ب1-0، كانوا يقدروا يسجلوا علينا في ال mi-temps الاولى وكنا نقدروا نسجلوا عليهم هنا في الشوط الثاني. يعني متكافئه، يعني نتيجة عادلة جدا، rythme طالع، كان beaucoup duels. هما كيبغيو يلعبوا لعب مباشر باش يلعبوا deuxième ballon، يمكن ما تيلعبوش، ما تيديروش خروج كره من الخلف، يعني من عند المرمى. دائما لعب مباشر، لعب مباشر. حنا دخلنا بعض الاحيان في اللعب المباشر لان هما تيضغطوا علينا، ولكن من بعد من حطينا كره لقينا بعض المحاولات ولعبنا الكره ديالنا، رغم انهم هما صعبوا لنا الامور كما صعبوا الامور على فريق الوداد البيضاوي اللي تا هو تيلعب واحد المدرب ديالو تيبغي يلعب، تيلعب يعني تيدير la construction par derrière، تيقلب على les intervalles permanents، تيقلب على transversale، تيقلب على troisième homme. يعني كان ضغط كبير. كانت يعني المباراة تكتيكيا كانت مزيانه يعني، ولكن تقنيا ما كانتش مزيانه الحقيقه، لا حنا لا هما. يعني داكشي اللي بغينا نحطيوه للجماهير المتفرج نعتذروا ليه، لا حنا لا هما. كانت كره يعني يعني المباراة كانت كما قلت لكم مخلوقه، واللي غلب عليها هو الصراع البدني التكتيكي. يعني اما كان فرجه ما كانش بصراحه، يعني ما كانش فرجه، لا كانت فرجه، انا نقول لك كانت فرجه، ما كانتش فرجه. وكنعتذروا للمتتبع الرياضي، لا حنا لا تواركه ما كانش فرجه، كان صراع تكتيكي كما هو يعني تقني. بالنسبة للتحكيم سي روان في اليوم؟ ضربه جزاء انا بانت لي خصني نشوفها، لان هو بطاقة حمراء، لان واحد الحاجة دابا المشكل اللي وقع لنا انا هي حقيقة الحكمة دوليه، ولكن دابا حنا ما باقي ما بعض المرات يقول لك خليو contact، تنتفرجوا ان الحكام كاين توصيات من اللجنة المركزية كيقول لك خلي contact، حنا كنهضروا مع الدراري في l'entraînement تيخليو contact. كي بعض يعني اليوم تصفوا بزاف اخطاء، كنا غاديين يعني ما كانش ما خداش ال contact. كان مع احترامي لها يعني حكمه ممتازة، ولكن ما وصلهاش ديال ال contact، ما عرفتش، لانه هما في الاول وحنا طلبنا مدربين في الاجتماع معاهم، طلبنا ان يكون contact باش يكون rythme، ولكن اليوم ما كانش contact. اتي اي كره كتصفر، وحنا ما بغيناش، رغم ان كان rythme، يعني كان rythme، يعني المباراة مسائيه، الفريقين بلياقه بدنية جيدة، ولكن ما حبست لنا ال rythme، ما عرفتش علاش تصفرات بزاف. كنظن ان خاص الحكام ياخذوا هذا القرار ديال يخليو ال rythme ياخذوه كاملين. كاش مباراة كاين ال rythme ومباراة يعني كاين كيخليو le jeu ويخليو contact، ومباراة لا، ما خص يكون واحد التوازن.